الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 2 يونيو. يواصل الجيش الروسي عمليات التقدم مسيطرا على بلدة جديدة في جبهة كراماتورسك، فيما الوحدات الروسية الأخرى تتقدم في جبهات دنيبرو، زابوروجي، ميرنوغراد وبوكروفاسك، إضافة إلى عمليات مستمرة في باقي الجبهات. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية، ورجاء ساعدوني على دعم القناة لتستمر. القناة بحاجة ماسة لدعمكم لتنتشر أكثر ويتعرف الكثير من الأصدقاء إليها. نبدأ مباشرة من جبهة كراماتورسك، حيث تمكنت الوحدات الروسية من عبور القناة المائية في هذه الجهة والسيطرة على قرية تخنيفكا باتجاه مدينة كراماتورسك. الجيش الروسي تمكن من فرض كامل السيطرة هنا على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية كان بأكثر من 3.37 كيلومتر وبعرض 810 أمتار. الوحدات الروسية على ما يبدو أنها أنشأت معابر عائمة في المنطقة هنا، تمكنت من خلالها من عبور القناة والتوجه غربا أكثر فأكثر بسرعة كبيرة. على ما يبدو أن المنطقة هنا لم يكن هناك بها قوات أوكرانية لتدافع بالشكل الذي يمكن القول أنهم مستعدين له للتصدي للجيش الروسي، خاصة أن القناة تشكل حاجزا طبيعيا أمام الوحدات الروسية. ولكن يبدو أنه كان هناك تمهيد للوحدات الروسية في هذه المنطقة أدت إلى سيطرة سريعة وحاسمة، إضافة إلى عملية إشغال للجيش الأوكراني في اتجاه مالينيفكا، حيث القوات الروسية كانت قد تقدمت إليها في وقت سابق في 22 من مايو وسيطرت على هذه المنطقة. واليوم الجيش الروسي يتحرك على طول غربي القناة في هذه المناطق الموجودة هنا، سيطر هنا، وصل إلى مشارف مارينيفكا. وبالأمس كما لاحظتم كان الجيش الروسي قد تحرك ووصل إلى مشارف يوركيفكا مقابلها، مقابل القناة المائية. وعلى ما يبدو علينا الانتظار إن كنا سنشهد عمل عسكري باتجاه هذا أم اتجاه هذه البلدة. اليوم المعركة واضحة، علينا الانتظار والمراقبة، وخلال كل ذلك تستمر العمليات في اتجاه ري أولكساندريفكا ويضغط الجيش الروسي بقوة أكبر، فيما هنا يضع الأوكران قوات اللواء العاشر القتال الجبلي مع قوات أخرى في محاولة لاحتواء الوضع. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، ففي ميرنوغراد الجيش الروسي يتحرك شمالي الجبهة باتجاه فيلني يؤمن الطريق الموجود هنا. أولا الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم، منطقة بعمق 1.16 كيلومتر بامتداد 1.67 كيلومترا. على طول المنطقة تتحرك الوحدات الروسية، استطاعت تأمين الطريق الموجود في هذه المنطقة الذي يربط بين هذه البلدات هنا ككل. وتحاول القوات الروسية على ما يبدو تأمين الجهة الغربية عبر التقدم باتجاه فيلني مجددا. هنا المنطقة معقدة، هي من أكثر المناطق التي تغيرت بها خريطة السيطرة. جميعا راقبتم معي كيف كانت الأمور تتغير في جبهة ميرنوغراد بين الروس والأوكران وتتقلب خريطة السيطرة. ولماذا؟ وهذا يعود إلى أهمية المنطقة. فإلى الغرب توجد قسطنطينيفكا، وإلى الشمال مدينة دوشكيفكا، والى يعني الى غرب هنا دوبروبيليا، كوستانتينيفكا في الشرق. العمليات هنا هامة للغاية، واي تحرك واي تقدم روسي في كامل هذا النطاق يساعد الجيش الروسي في فرض واقع جديد في وسط مقاطعة دونيتسك والاقتراب أكثر من هذه الجبهة. يعني تلاحظون كيف يتحرك الروس ويقتربون من هذه المناطق كافة في اتجاهات مختلفة. أما على صعيد العمليات في جبهة بوكروفاسك، هنا نصل إلى أمر هام للغاية. الجيش الروسي يتحرك مجددا على طول الطريق الرئيسي الذي يربط بوكروفاسك بمقاطعة دنيبرو. هنا التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ أكثر من كيلومتر بامتداد 3.38 كيلومتر. العمليات المستمرة، وكما قلت لكم في وقت سابق يحاول الجيش الروسي أن يتحرك في هذه المنطقة
ككل، وأيضا يحاول استمرار العمليات باتجاه سيريفكا. يعني هناك محاولة لإبقاء القوات الأوكرانية منشغلة بحماية سيريفكا، فيما الوحدات الأخرى تحاول التقدم على طول المنطقة هنا، وأيضا شمالا باتجاه المنطقة الموجودة هنا في شيفشنكو والمنطقة المحيطة. هذه هي الحال في جبهة بوكروفاسك، وبين هاتين الجبهتين بوكروفاسك وميرنوغراد لا تزال المعارك قائمة في رودينسكي وبيليتسكي. أما على صعيد العمليات في جبهة دنيبرو، هنا كانت القوات الروسية قد تحركت مجددا في اتجاه بيريزوفي، وسيطرت القوات الروسية على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 2.66 كيلومتر بعرض الكيلومتر هنا في غرب بيريزوفي ومحيطها، فيما القوات الأوكرانية تزال تحتفظ بالسيطرة على كالينيفسكي في هذه المنطقة وعلى نوفو ميكايليفكا. القوات الروسية تحاول شن هجمات مكثفة من هذه الجهة ومن هذه الجهة على ما يبدو للسيطرة مجددا على كامل هذه المنطقة. ليس فقط هذا، بل التحركات الروسية كانت أيضا باتجاه ستيبوفي. في هذه المنطقة كان الجيش الروسي يحاول التقدم، ولكن جرى استهدافهم من قبل القوات الأوكرانية في هذه المنطقة. هذا التحرك يتم عبر أحزمة الأشجار، وبالتالي منطقة مفتوحة حيث الدرونات تلعب دورا كبيرا من قبل الطرفين للضغط على بعضهما البعض. لذلك أقول لكم لا يوجد أمر سهل على الإطلاق، وحين نفهم الحرب تصبح النتائج التي نراها أمامنا اليوم مفهومة، خاصة كما قلت وأشرت لكم في وقت سابق. مثلا هذه المنطقة الرمادية هي منطقة هائلة كبيرة عشرات الكيلومترات، وبلدات بعيدة عن بعضها البعض، وبالتالي يتحرك الطرفان ويخترقان، ولذلك نراها منطقة رمادية بمساحة كبيرة على ما يبدو نتيجة عدم انشغال الطرفين بجبهات وبلدات أخرى في المنطقة المحيطة، وعدم وجود قوات كافية للتثبيت، خاصة وأن بعض القرى صغيرة. أما على صعيد العمليات في جبهة زابوروجي، فالوحدات الروسية طبعا تحاول إغلاق المنطقة كما أشرت لكم عدة مرات، وهي المنطقة هنا باللون الزهري جنوب وزيشيفكا تحت السيطرة الروسية. العمليات الروسية أدت إلى السيطرة على هذه المنطقة، حيث كان يتحصن الأوكران في هذا الاتجاه. وهذا التقدم الروسي كان بعمق 1.68 كيلومتر بامتداد كيلومتر ونصف. هذا يساعد في تأمين الطريق بالنسبة للجيش الروسي بين فيرخيا تيرسا وفيزيشيفكا، ولكن الطرق لا يمكن الحديث عنها أنها آمنة بسبب وجود الدرونات وغيرها. طبعا فيما يتعلق بالعمليات لا تزال محاولات الجيش الروسي للاختراق باتجاه ليبيتسكي مستمرة، للاختراق باتجاه ريفني أيضا مستمرة، مع عمليات باتجاه كوباني. إضافة لكل ذلك الوحدات تواصل التحرك في ليابيلسكي وتحاول فرض سيطرة إضافية. إذا هذا هو الحال في ليابيلسكي. أما فيما يتعلق بباقي الجبهات فالمعركة لا تزال قائمة، ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. تأكدوا من الانضمام للقناة، متابعة الفيديوهات، وشكرا لوقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.